الحاجة الاولى، يقول لك نيجيريا لعبت خير من الجزائر. OK، ماشي مشكل، نيجيريا لعبت خير من الجزائر، بصح هذا ما يعنيش انه l'équipe اللي تلعب مليح دائما هي اللي تربح. كاين des matchs صراو بزاف في le monde complet، كاين des matchs يصراو تلقى équipe تلعب مليح بصح تخسر. هذا هو البالون. نزيدكم حاجة واحدة اخرى، البيناتي اللي ما مدوهاش للجزائر في الشوط الاول، هذيك البيناتي كامل شفناها باللي بيناتي، كاع ما شفناها باللي خبطت في يدو، والناس كامل هضرت باللي بيناتي، والمحللين في البلاطوات كاع قال لك بيناتي. ما فهمتش انا غرفة الفار واش راهم يديروا. الا حنا شفناها في التلفزيون، شفناها باللي خبطت في يدو وبيناتي، غرفة الفار عندهم كاميرات كثر من اللي نشوفوهم حنايا. ما فهمش واش راهم يديروا، ما فهمش الخدمة تاعهم وشنو هذه كامل باش ينحوا الجزائر من الطريق. علاش؟ parce que ما تخرجش عليهم لو كان طلع الجزائر مع المروك، ما تخرجش عليهم لو كان نربحوا حنا المروك ومن بعد نطلعوا la finale، capable ندو la coupe. ما يقدرش وليد الملك هذاك الببون، هذاك الطفل الصغير هذاك اللي يوجد فيه باش يطلع ملك، ما يقدرش شغل يمد la coupe المحرز ولا عباك اللقطة هذيك شغل ضربه بكف، شغل ضربنا المروك بكف. bon، انا كي نقول لكم المروك ومنا مانيش نهضر على الشعب، parce que الشعب المغربي والجزائري حنا شعب واحد. نهضر دائما على الطغمه هذه اللي حكم المروك. ال période هذه كيما نقولوا la Coupe d'Afrique هذه لازم يدوها المروك، parce que مسالة حياة او موت. راهو كيما نقولوا نفس السيناريو اللي صرا في الضربة تاع مبارك نهار لعبنا احنا معاهم تاع ام درمان منا، كانت مبارك كان يحب يورث الحكم لوليدو. هكذاك واش رانا عايشين دوكا. دوكا الملك المغربي هذا اليوم مريض، راهو حايب يورث الحكم لوليدو، راك شايف، تسمى حايب الانجازات. علاش؟ قبل la Coupe d'Afrique بواحد شهرين ولا شهر خرجوا مظاهرات في المروك، قال لك احنا ما عندناش سبيطارات معيشه، رانا نموتوا بالشر، رانا كذا كذا، وانتم راكو تصرفوا دراهم كبار على البالون وعلى les stades. تخيل الشعب يشوف باللي حنا ميتين بالشر وانتم راكم كما نقولوا تسبانديو، راكم ترموا في دراهم كبار على الملاعب وعلى البالون، ومن بعد ما تجيبلوش Coupe d'Afrique، ما تلهوناش، ما تخدروناش ب Coupe d'Afrique، ما نخرجوش نديفيليو. راك شايف، تما لازم المروك تديها باش الشعب شوية مسكين المغلوب على الامر هذاك مسكين يخرج يديفيلي يفرح. هذا ما كان، هذه حكايتها. وانا كي نقول المروك كما قلت لكم انا ما رانيش على الشعب، راني على هذا الملك هذا والحاكم والحاشيه ديالو، راهم يلتيو في شعبهم. هذا ما كانوا، لازم المروك تديها. افهموا، على بها راهم يشرو في les arbitres، راهم يخدموا في les matchs، راهم يديروا كلش. الناس كامل le monde entier كاع les Français كاع قال لك باللي la Coupe d'Afrique هذه يعطوها للمروك خلاص. علاش تضيعونا في وقتنا؟ عطوهم la coupe، ما كان له يلعبوا. هذا ما كان. هاي السلام عليكم.